اكيد كلنا شفنا تعادل الزمالك امام الداخليه، وطبعا شفنا الاداء اللعين اللي كان بيلعب بيه لعيبه الزمالك، ده غير الخطه طبعا اللي جننت كل علماء الفيزياء وخلتهم لحد دلوقتي في اجتماع طارئ من بعد الماتش عشان يحاولوا يحللوها ومحدش قادر يوصل لحل. ولان طبعا المعطيات هي بس اللي بتجيب النتائج، فمفيش طبعا قدامنا وقدام الزمالك غير حل وحيد. طب ايه هي بقى المعطيات دي، وايه هو الحل الوحيد اللي انت بتتكلم عنه ده يا ابو حميد؟ هقول لك على كل حاجه، بس كالعاده قبل ما نبدا في اي حاجه عشان ما يبقاش طبعا موت وخراب ديار، اكيد يعني انتوا شفتوا الزمالك عمل فينا ايه، فاتمنى من اي حد بيتفرج على الفيديو ده ولسه ما اشتركش في القناه بتاعتنا، يا عم اشترك، صدقني هيفوتك حاجات كتير قوي. وبطلب من اي حد بيتفرج عليا طبعا ان انتوا تطيروا الفيديو ده لاكبر عدد من اللايكات عشان هو ده الداعم الوحيد ليا. يلا بينا. يا مساء الفل على احلى جماهير في الدنيا، يا رب يكون الجميع بخير وفي احسن حال. قبل ما ابدا في اي كلام حابب احيي طبعا فريق الداخليه على الاداء اللي عمله قدام الزمالك، وحابب بالاخص اشيد بلعيب كان موجود في فريق الداخليه وهو سمير فكري. اللعيب ده لعيب ستايله محترم جدا، وانا شايف ان هو لعيب اهلي وزمالك، عنده رؤيه للملعب كويسه جدا، وعنده مهاره وعنده فكر، وقراره حاضر في ثانية. فتاني حابب اشيد بسمير فكري، بجد لعيب كويس جدا. اما بالنسبة للزمالك بقى فانا مش هطول عليكم كتير، الموضوع سهل وبسيط جدا، زي ما قلت لكم المعطيات بتجيب النتائج. فطبعا كل شاف اداء الزمالك، وده مش من مباراة واحدة، لا ده احنا بقالنا كتير على كده، غير طبعا الخطة اللي محدش فاهمها نهائي، واللعيبة كمان اللي بتلعب في غير اماكنها بدون ادنى مبرر. والموضوع ده بجد سخف قوي، ان انت تاخد لعيب مثلا بيلعب وينج يمين تحطه وينج شمال، تاخد مثلا مدافع تحطه نص ملعب. الحاجات دي معرفش المدربين بيعملوها ليه. عامة انا عمري ما شفتها غير بشكل التأليف، ولا حتى افتكر لها حتى نتيجة تذكر يعني. ده غير طبعا ان احنا ما بنعملش جملة توحد ربنا، حتى الجول اللي جبناه النهارده من اجتهاد فردي، يعني مصطفى شلبي اجتهد ولعبها بسرعة، شيكابالا خدها لقى نفسه قدام لعيب راح رافع، جات لسيف الدين الجزيري حطها. كلها اجتهادات فرديه، مفيش جمله متفقين عليها، ما شفتش حاجه تقول ان في تدريب او في حاجه بيتفقوا عليها مع بعض. ده غير طبعا المساحات بقى اللي بالكيلو جوه خط ال 18 بتاعك، يعني انت جوه ال 18 بتاعتك في مساحات ما تعرفش ايه دي، اراضي زراعيه كده، تلاقي اللعيب بيجري في حقل محدش بيقرب منه، ومفيش لعيب بيضغط، كله بيحلق، كلها بتحلق، مفيش حد بيضغط خالص، والفرقه كلها بتغلط وبتباصي غلط، الفرقه كلها مفيش واحد ما بيغلطش في الباصه، مفيش واحد ما بيغلطش في الباصه، غير بقى الناس اللي نازله تهزر زي حاتم سكر مثلا، زي حسام عبد المجيد، تحس ان هم بيهزروا في الملعب ما بيلعبوش كوره يعني. واكيد ما تستناش مني ان انا اتكلم عن نص الملعب، لان لو في نص ملعب كنت ذكرته، لما نجيب نص ملعب ان شاء الله هبقى اتكلم عليه. فاجماليا يعني عشان ما اطولش عليكم، الفرقه تحت الصفر اداء وفنيات ومستوى. فنتائج الزمالك دي فكرتني بحاجه كده تقريبا من سنتين، ايام باتشيكو. ايام باتشيكو، وانا واحد على فكره من انصار باتشيكو، وكنت بحبه جدا وبحب اسلوبه في الزمالك. ساعتها كان الزمالك ليه شكل، لكن برضه نتائجه ما كانتش حلوه. وبالصدفه كنت في بعض المولات وقابلت باتشيكو، ووقفت اتكلمت معاه حديث مطول شويه كده، اتكلمت معاه بقى على اللعيبه، واتكلمت معاه ازاي احنا ادائنا كويس وشكلنا كويس بس ما بنكسبش. فكان بصراحه ليه رد بجمله عالميه وتحفه، واكيد الكل عارفها يعني. قال لي ايه هي وظيفه المدرب؟ قلت له ايه هي؟ قال لي وظيفه المدرب حاجتين، ان هو يعمل دفاع كويس او دفاع يقدر ان هو يحافظ على المرمى بتاعه وان هو ما يخشش فيه جوال، وان هو يوصل الفرقه بهجمات عشان تقدر تحرز اهداف. لكن هو لا هينزل يجيب جول بنفسه ولا هيقف جول عشان يحمي الجول، هو مجرد اداه بتعرف اللعيبه ازاي يعملوا ده. يعني انت النهارده لو محافظ على شباكك وبتقدر تروح بفرص بس ما بتجيش، وما بتكسبش بس بتطلع بشكل كويس وبتعمل فرص كتير قوي زي ايام باتشيكو، هقول لك ان انت ماشي كويس ومدرب كويس. انما الحقيقه كل ده مش موجود دلوقتي في الزمالك. فكل اللي انا قلته بقى اللي فات ده كله دي المعطيات. طيب ايه هي بقى النتائج؟ النتائج اللي انا شايفها ان اسوريو لا يصلح لنادي الزمالك. وعشان بقى اخواننا اللي هيقعدوا يقولوا لي لا ولسه بدري قوي وما خدش فرصه والكلام ده، عايز اقول لكم انه زي ما بيقولوا الجواب بيبان من عنوانه. بيبان لك جمله، بيبان لك لعيب مثلا تاثيرك عليه بيبان،
بيبان لك مثلا كوره، دفاع بتوقفه كويس، انما ان الدنيا كلها تبقى سداح مداح ومفيش حسنه، اعتقد ان يبقى ده مش مكانك. فانا شايف ان تغيير المدرب او تغيير اسوريو وجب حالا، عشان نلحق نشوف مدرب تاني يجي يستلم الفرقة ويشوف هو عايز مين وهيعمل ايه وهيمسك الفرقة ويتأقلم معاها. حاجات كتير مش لازم نعملها واحنا في موسم بنجري عليه وبنحارب عليه. احنا دلوقتي الدوري خلاص تقريبا يعني مش عايزين منه حاجة، احنا بنلعب حفاظا على الثالث والرابع وبنتشعبط فيهم بالعافية. فلو شفنا مدرب كويس وشفنا دورنا على لعيبة كويسة وظبطنا ده وولفنا ده مع ده، اكيد هتفرق كتير قوي في اللي جاي. انما ان احنا نفضل نستنى ونقعد نقول اصل واصل وفرصة ومش فرصة، ولا هتشوف حاجة دلوقتي ولا بعدين، وهنرجع في الاخر نقول يا ريتنا ما استنيناش. تاني انا شايف الحل رحيل أوسوريو ونجيب مدرب يجي يشوف الوضع قبل ما تخش في حاجة مهمة. سلام.